حنا شباب المساحات الخضراء للتكوين المهني. Je suis formatrice l'espace vert ميناس علي بابا. جينا هنا اليوم باش نشاركوا في اليوم العالمي للغابة. جينا نديروا واحد l'entretien لهاد الواحة اللي عند مدينة طنطان. كما تشوفوا الواحة خاصها ياسر من الاشغال، ولكن حنا جينا كنحاولوا واخا واحد شوية ديال l'entretien en général. كنديروا l'entretien ديال النخل، ديال les arbres forestiers كاملين، يعني النخال، كاين l'acacia raddiana، كاين Washingtonia livingstoniana، كاين شحال من اشجار هنا، يعني خاصهم ياسر من les entretiens. خاص الماء اولا، ديال ما كاينش هنا، c'est un facteur اللي هو essentiel بالنسبة la vie ديال la plante. خاص كذلك les engrais، خاص شحال من حاجة. En général حنا جينا نديرو هاد المبادرة من عندنا، عيطنا جمعية سلام. سلام العناية بالغابه، جينا نعاونوا. المهم هذه المنطقة هي يعني منطقة هي خصبة للاشتغال. خصبة الاشتغال، خاصها ياسر المجهودات، خاصها les engins الكبار، خاصها شحال من matériel اللي هو matériel. هنا عندنا des matériels اللي هو outillage، c'est pas matériel ولكن outillage باش كنخدموا في المعهد، جبناها معنا باش نديروا هاد l'entretien هنا. المستوى ديال التلاميذ، يعني هذه فرصة باش انهم هما اللي يبينوا عن المساحات الخضراء هي واحد الشعبة اللي هي تكريات جديدة في المعهد، ça fait 4 دابا. En général كنا نتمناو مدينة طنطان تعمل المساحات الخضراء وتوفر مجالات الشغل للتلاميذ ديالنا. بدل ما يعتمدوا على مقاولين وشركات اخرى. يعتمدوا على مقاولين، ولكن من الاحسن كانت الدولة كتشجع المسائل المحلية. المحلية احسن. وكاين طاقات كاين دابا ان شاء الله. دابا الناس كدوز ال formation، كدوز les stages، كدوز les stages libres، يعني شحال من حاجة عندهم، يعني عندهم رغبة باش يجدوا تجديد المدينة.